الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. أكدت مصادر إعلامية متطابقة منذ قليل وفاة الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون في مستشفى بألمانيا عن عمر يناهز 75 سنة، وذلك بعد تدهور حالته الصحية بشكل مفاجئ جراء صراعه مع فيروس كورونا المستجد. وكشفت ذات المصادر أن التحضيرات جارية على قدم وساق حاليا بقصر المرادية بالجزائر للإعلان رسميا عن الخبر خلال الساعات القليلة القادمة بعد تكتم شديد عن الخبر دام لأيام. ويذكر أن الرئيس الجزائري كان يخضع للعلاج بأحد المستشفيات الألمانية المتخصصة جراء إصابته بفيروس كورونا، والذي تسبب له في أزمة صحية خطيرة استدعت نقله على وجه السرعة إلى ألمانيا، حيث خضع للعلاج هناك منذ أكثر من 3 أسابيع. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم اغفر له وارحمه وألهم أهله وزويه الصبر والسلوان. اللهم احفظ الشعب الجزائري ونجهم من كل سوء ومكروه يا رب العالمين.